शामी कुर्दों ने ईरानी कुर्दों को खबरदार किया है कि वो अमेरिका का साथ देने से बाज रहें। शामी कुर्दों का कहना है कि ईरानी कुर्दों ने अमेरिका का साथ दिया तो कल वो उन्हें भी धोखा देगा। ईरानी कुर्द उनकी गलती ना दोहराएं। शामी कुर्दों के मुताबिक उन्होंने असद हुकूमत के खिलाफ अमेरिका का साथ दिया था, जवाब में धोखा मिला। أزيفيدكم كرد إيراني دستي خنخ دستي أمريكا دي أمريكا دقاقة دا يفروشه سبي اتفاقي دورتاوي وإيراني تشيبه جيد أو إيراني يلوخن نكفن في شاشياق أمكتني على القوات الكردية، على الكرد في كردستان إيران أن يتجنبوا كامل الحذر من هذه التصريحات وأن ينتظروا الفرصة المناسبة. هذا يعود إلى تقدير القيادات الكردية في كردستان إيران في الوقت الذي يرونه مناسبا أن يقوموا بفعل لتحرير مناطقهم من النظام ربقة النظام الإيراني. هذا يعود لهم بس. أما أن يلبوا دعوة الولايات المتحدة الأمريكية واعتبارهم رأس حربة في مقارعة النظام الإيراني أو أضعاف النظام الإيراني، هذا نعتبره في الوقت الحاضر ليس في مصلحة كرد إيران.